السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس واموركم هنيه. نقول لكم مرحبا بكم في قناتكم، قناة ام كوثر للحلاقه والتجميل. مشتركة معايا نقولها مرحبا بك، واللي مش مشتركة معايا نقولها اشتركي معايا في القناة، ماذا بيا القناة تاعنا تكبر وتعم الفائده، و partagez وديروا j'aime ما تنسوش باش تعم الفائدة والناس كاع تستفاد. تابعيني تاني على حسابي في الانستا مريم كوكا، وحسابي في التيك توك ام كوثر DZ، كيما هنا كيما اليوتيوب، كيما ال même logo، le même. دخلي تلقي ام كوثر DZ. بدون اطاله، فيديو تاع اليوم le rinçage، ال rinçage بالماء. بزاف قالوا لي ما نعرفوش كيفاش نديرو، كاين اللي يعرفوا الله يبارك وكاين اللي ما تعرفش كيفاش دير le rinçage. ال rinçage والصبغه اختلاف حاجة واحدة بيناتهم، انك تزيدي لها le shampoing اللون تاعها يكون ابيض وتزيدي لها الماء، هذا ما كان. par contre الصبغه تجي غير الصبغه، هذه صبغة تجي معاها l'oxydant، هذه هي الصبغه. بصح le rinçage هادو زوج زيدي لهم الماء وزيدي لهم l'oxydant. هنا عندي زوج تاع الميشي، عندي هاد ال orange، هيا لا صبغة هنا orange، بزاف اللي يقولوا لي درنا خرجت لنا orange. وعندي هذه صافيه، عندي هذه مصبوغه صافيه، غادي نديروها le rinçage باللون. نقول لكم شنو هو اللون اللي نديرو به rinçage. عرفوا بلي دائرة الالوان هذه ما تنجمش اي coiffeuse ولا حلاقه ما تنجمش تخدم بلا هذه دائرة الالوان. bon، اول حاجة نشوفوا المصحح تاع البنفسجي. ها ولا جبنا بنفسجي هنايا، ها ولا مصحح تاع بنفسجي شواله، ها ولا مقابله هنايا وسط في الورقة. مصحح تاع بنفسجي، عفوا، تاع البرتقالي اللي هو orange، المصحح تاعه هو الازرق. غادي نجيبو المصحح الازرق اللي هو 38، نديرو comme un rinçage. بصح اللي تتبعي خطوات باش ما يخرجلكش اللون في الازرق. تبعيني مليح شندير، كي تبعيني مليح شندير وديري كيفي باش بعد ما تطيحيش في الاخطاء والكوارث. وغادي نشوفوا مصحح تاع هذا اللون الاصفر اللي هو صافي، مصحح تاعه هو بنفسجي. bon، هنا غادي نديرو اليوم، غادي نديرو تجربه في الازرق ومرة جاية نديروها في البنفسجي. bon، حنا شا تجيبي؟ قلنا لكم شكون اللي قدير هاد الصبغه اللي دارت وخرج لها برتقالي، les mèches برتقاليين ماشي صافيين. بزاف بزاف يقولوا لي هاد الاسئله، واش ديري لها، واش ديري لها؟ bon، شنو غادي تحكمي؟ غادي تحكمي اللون البنفسجي اللي هو مصحح، عفوا، مصحح الازرق اللي هو 38 في لوريات، وتقبضي في اي صبغه، اي ماركة زعما بغيتي، وديري غير، شوفي، ديري غير نقطه. شوفوا انا وكثرتها، ديري غير نقطة نتيا، ديري معاها l'oxydant 10. الا ما توفرش 10 تنجمي ديري 20، معليش. bon، تخلطي bien bien، الشعر يكون مشمخ مبلل mouillé، parce que يتبعوا فيا من جميع الدول، من خارج تانيك، alors نقول كاع اللغات باش يفهموا. الشعر مبلل وشعر mouillé مشمخ بالدرجة تاعنا. bon، انا خلطنا المصحح الازرق، نقطة من المصحح الازرق نقطه. الا كان شعرك طويل بزاف تنجمي ديري قد 2 سنتيمتر، 2 سنتيمتر. خلطيه bien، وبعد شا ديري؟ تقبضي شامبوان، اي ماركة شامبوان عندك، اللون تاعه يكون ابيض. انا درنا الشامبوان، بعد تزيدي تخلطي bien تاني، عفوا، تزيدي لها الماء. الماء ما عندناش كمية محدده، تنجمي تكثري شوية الماء على خاطش des fois كي تكون حلاقه تعرف، كاين حلاقات واللي ما يعرفوش، و des fois تكوني في الدار ما تعرفيش les mesures. شوفي كيفاش تخلطيها، شوفي يقعدوا كاع ديك الحبيبات اللي تخلطيها bien. لا عندك fouet، fouet كيبيعوا les fouets دوك يخلطوا بهم les tartes وكاع، شريه وخلطيه به de préférence. غير تقولي bien هاد العملية تخلطي غاية غاية باش تعرفي بلي تخلطت غاية. هيا وانتي تحطي في شعرك، تحطي شعرك راه مشمخ، تحطي فوقها هاد ال mélange، بقيت تماصي واحد 5 دقائق، 3 دقائق، ما تطوليش في ال rinçage. العملية تندار بالخف بسرعه. علاش بسرعه؟ parce que تخرج بالخف. bon، ما جبت انا هنا الماء باش بالخف ندير. ها هو ال orange غادي ندخله هنا، شوفي اللون تاعها كيفاش غادي يتبدل. ماسيه bien، شوفي كيفاش اللون تاعها غادي يولي. شفتو كان برتقالي دوك يتبدل. هنا يقعد شوية، غادي نجيبو ماشي الزوج. ها هو هنا بدا يروح له اللون البرتقالي، شوفوا بدا يروح له اللون البرتقالي. غادي هذه الميشي اللي درنا اللي قاعد اللي كان صافي، دوك نشوفو كيفاش غادي يولي. شوفوا انا هذا بالخف حكمت فيه la couleur. علاه؟ parce que راه صافي. شوفوا كيفاش غادي يولي، باش تعرفوا ان le rinçage بالازرق، شفتوا كيفاش كان، دوك شوفوا كيفاش غادي يولي. اللون تاعه غادي يزيد يبيض، شوفي يزيد يبيض اللون تاعه. تلاحظوا شوفوا اللون كيفاش غيزيد يبيض. شوفوا كيفاش ولا بالخف حكمت فيه la couleur. شوف ولا ابيض ابيض ابيض، كي نقول لك ابيض c'est ابيض. شوف كي ديريه في ال rinçage، هذا هو le rinçage. كي ديريه la couleur هذه كانت صفرة، درناها في ال rinçage صفرة صافية، درناها في ال rinçage شوفي تحولت الى اللون الابيض. شوف ولات ابيض parce que علاه راهي درجه السحب تاعها راهي صافية، تخرج بالخف. نديروها انا باش نشللها. وهذه شوفوا كيفاش ولات اللون تاعها، كانت orange، شوفوا كيفاش ولات رايحة لل cendré. مانيش عارفه لا يتبان لكم هنايا بالضوء، بصح اللون تاعها تبدل. شوفي مراهيش orange، هذيك اللي كانت orange، هذيك نقولوا حنايا الغير مرغوبة فيها، كانت orange الغير مرغوب فيها. شوفي كيفاش ولا مايل الاصفر هذاك الرمادي. وهذيك اللي كانت orange كيفاش ولات orange بزاف، كيفاش ولات هاي لا عفوا كيفاش ولات. وهذه اللي كانت صفرة صافية هو كيفاش ولات بيضة لون لؤلؤي، جوغ لؤلؤي الميلة لل gris ابيض، وفيها هذيك le reflet تاع الرمادي. هاي لا كنت تشوفيها هنا de près، تشوفي هذاك الرمادي. دوك انا غادي نشللها باش تشوفوا le rinçage شي يدير. دوك انا غادي نشلل نشفهم ونشللهم وتشوفوا في الاخير كيفاش غادي يخرجوا النتيجة. شوفوا هذه كنا درناها، شوف كيفاش خرجت شباب بزاف لؤلؤي ابيض. شوفي غير بال rinçage غير ب 38، شوفي كيفاش ولات هاي لهنا. وشوفوا هذيك الثانية كيفاش ولات اللي كانت برتقالي، هذاك اللون المزعج هذاك اللي ما تقديش تشوفي فيه بال rinçage. شوفي كيفاش تبدل اللون تاعها. نجمو من هذه نزيدو نديرو rinçage واحد اخر. المهم اللون المزعج راح لنا. شوفي بهادو جوج خطوات، شوفي كيفاش هذه غير بال rinçage بالماء والرقم 38 اللي هو المصحح الازرق. شوفي كيفاش ولاونا في زوج، حصلنا على هاد اللونين. كانوا هادو هما الفيديو تاع اليوم، وكان هذا هو le rinçage تاع اليوم. شوفوا كيفاش خرجوا، درناه غير بالرقم 38 هو المصحح الازرق اللي صحح اللون البرتقالي. شفتوا كيفاش كان برتقالي مزعج جدا جدا، وهذا كان لون اصفر صافي. شوفوا كيفاش ولا يتحول الى الابيض، وهذاك تحول الى الاصفر، mélange ما بين الاصفر الميال، شباب بزاف. en tous les cas انقلع هذاك ال orange المزعج، هذيك البرتقالي المزعج راهي انقلعت لنا. المرة الجاية ان شاء الله باذن الله غادي ندير لكم rinçage بلون اخر، وغادي ندير لكم سلسلة les rinçages غير بالماء، الالوان اللي تنجم تقلع الالوان المزعجة. ما عليا غير نقول لكم عجبكم la vidéo ما تنساليش j'aime، partager la vidéo مع صحاباتك حباباتك، دركي على زر الجرس باش يجيك كل جديد، يعني كي ندير فيديو يجيك اشعار جديد. ما عليا غير نقول لكم تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.